شو احسك ضايجه؟ انت طالبه؟ اكيد طالبه، لعد شنو؟ ما تقول لي لعد شنو؟ زين اذا تردين خذي رقمي عادي اخذكم خط. ترى لا عبالي كان السايبه وهاي السوالف، يعني السايبه اصلا طالعه غير بيها جو، ترى مو غير شيء. استغفر الله استغفر الله يا ربي. لان السايبه سيارة صغيرة وانا بحياتي ما سايق سيارة صغيرة، تعرفين من جيك صرفه ما فوق شركاتني وكذا. شو ضايجه شكو؟ بدي احبك شو قلتي؟ قبلتي ولا ما قبلتي؟ يا عمي بدي احبك شو قلتي؟ قلتي ولا ما قافله. شلون اجيبها من الطريق؟ مبين عليك ما تحبين هاي الاغاني. عادي ما عندي مشكلة، شي تحبين اشغل لك. زين اذا انت ضايجه هسه شنو رايك لو نروح نفرفر؟ ما عندي مشكلة، انا طالع اتونس. اي مو اني ما عندي شغل وعمل اقعد افرفر. زين انطينا رقم تليفونك على مود اوصلك وارجعك، ما عندي شيء وبلاش. ها تراني ما احترم الفلوس، اخر شيء الفلوس عندي. شو تقولين؟ ها؟ اقول لك ترى انت هواي زودتها، نزلني هنا لا خابر اهلي والله. نزلني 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 نزلني. تردين تنزلين مو؟ اول شيء مبين ما وراه فايده. شو نزلي نزلي تصدقي توخين. مو صوتك صوتي اني. خلصت حكي كله بس احكي والغي. يلا.